ابو ذنون كلكم منتظرينه. انت وعدت اللاعبين، ماكو بعدين. انت وعدت اللاعبين. انا ما راح اقول انت شو وعدتهم، اريدك انت تقول شو وعدتهم. عندي المايك. يلا احكي، تفضل. يا اخي يا اخي يا اخي، حضره المذيع، انت قوي. ماكو. هاي من الحين قام يقول. طبعا اول شيء نجي بغداد ويكون لهم تكريم. هم شافوا اكو احد الاخوان اللي دخل ايضا قال انه انا اكرمهم بسيارات. تعرف احنا هنا ما شاء الله تجارنا والناس المتمكنه ما تقصر ابدا، لان الفرحة عندهم، حتى التكريم مالهم يكون فرحتين. انا بالنسبة لي من وجهه نظري انطيكم اياها عن خبره وليس عن شخص موجود وياكم. صدقوني اكثر التكريم واكثر المحبة هو حب الجمهور. حب الجمهور، من تلقي الجمهور تحبك حس انك انت سويت شيء لبلادك. وهذا الحب راح تشوفونه، مو هسه، راح تبطلون كرة القدم وراح تشوفون العالم شلون تبقى على نفس محبته. هذا اهم من التكريم، التكريم رمزي بالنسبة لنا، اكيد ما راح نقصر وياهم وتدلل ضرغام، ان شاء الله تريدونه حاضرين. شكرا لك، بس ما اخذنا الزبده. لحظة لحظة ضرغام، لحظة شوي، لحظة لحظة يا ضرغام، لحظة يا ضرغام لو سمحت. كابتن يونس. اي نعم. احنا سمعنا كلام كبير، في سيارات جاية حق الشباب. صح. في سيارات ولا ما في؟ لا، في سيارات، هم يعرفون. في. صح لو لا؟ في لو ما في؟ وعد وعد. لا لا، وعد. وعد. رسمي؟ اي، رسمي رسمي. نفرح؟ رسمي. نصفق؟ شوف شوف، خل اقول لك شغله، مع احترامي، يعني انا شيخ اسعد العيداني من يقول كلمة قول وفعل، خلاص. هذا اللي نريده احنا.